الدرس ده مهم جدا، اللي هو التمبورال والانفرا تمبورال فوسا، مهم البشري والمهم الأسنان. دي اللي احنا شايفينها دي التمبورال فوسا. وبعدين احنا شايفين ادي لاين اهو اسمه، طبعا الاوستيولوجي ده اللي هو في النورمال لاتراليز احنا شرحناه قبل كده، لكن دلوقتي هنعمل ريفيجن عشان يساعدنا في فهم الايه تمبرال والانفرا تمبرال فوسا. فده لاين اهو بيبتدي من هنا اسمه تمبرال لاين، بيتقسم اتنين، سوبيريور تمبرال لاين وانفيريور تمبرال لاين. وبعدين السوبيريور تمبرال لاين يلف عشان يلحق الزيجوماتيك ارش، وعمل حدود الفصة اللي بنسميها التمبرال فوسا. البون اللي بيكون التمبرال فوسا ده فرونتال بون، ده برايتال بون، ده سكويماس تمبرال بون، وده جريتر وينج اوف ذا اسفينويد. هنا في سوتشر اهو شكله اتش شيب، ادي حرف الاتش اهو. السوتشر ده بالمنطقة اللي فيها السوتشر دي كنا بنسميها تيريون دي اللي هي اتصال او مكان الالتقاء الفرونتال مع البرايتال مع سكويماس تمبرال مع جريتر وينج اوف ذا اسفينويد. فنيجي نشوف دي اللي هي الفصة اللي احنا بنقول عليها التمبرال فصة. اهم حاجه من الكونتنت بتاع التمبرال فصة، في هنا مصل اسمها تمبوراليز مصل، وهنشوفها دلوقتي. طبعا التمبرال انفرا تمبرال فوسا مش فيها التمبوراليز بس، ده لما هنشيل التمبوراليز وهتطلع من الزيجوماتيك ارش مصل تانية من تحت هنا اسمها ماسيتر. هنا دي اسمها من الزيجوماتيك ارش تطلع مصل ماسكه في الماندبل، هنا اسمها ماسيتر. اما نشيل التمبوراليز والماسيتر بيطلع عضلتين تانيين، واحده اسمها ميديال ترجويد ولاترال ترجويد. دلوقتي ده الزيجوماتيك ارش، وده الاكسترنال اوديتوري ميتس، دي الاكسترنال اوديتوري ميتس، وده الماستويد بروسيس، وده ستايلويد بروسيس. كل دول تبع التمبورال بون، دي سكويمس تمبورال بون، وده ماستويد بروسيس، وده ستايلويد بروسيس، وده الاكسترنال اوديتوري ميتس او اكسترنال اكوستيك ميتس. ده الماندبل باين عندي اهو. هنا ده الريمس اوف ذا ماندبل زي ما هنشوف، ده الريمس اوف ذا ماندبل. ده هنا كوندايلر بروسيس، هنا كوندايلر بروسيس، وهنا مانديبولار نوتش. يبقى ده الماندبل، الريمس اوف ذا ماندبل. وعندي هنا هوت ده البودي بتاع الماندبل، يبقى ده البودي بتاع الماندبل، وده الريمس بتاع الماندبل، وده كوندايلر بروسيس، وده كورونويد بروسيس، ده الكورونويد بروسيس، ودي الكوندايلر بروسيس، ودي المانديبولار نوتش. وده بقيه ده سكويماس تمبرال، ده ماستويد بروسيس، ده اكسترنال اكوستيك ميتس. والجزء ده اسمه تمبانيك بارت اوف ذا تمبرال بون، ما التمبرال بون اجزاء، ده سكويماس بارت اوف ذا تمبرال بون، وده تمبانيك بارت اوف ذا تمبرال بون، وده ماستويد بارت اوف ذا تمبرال بون، وده الستايلويد بروسيس. ده جزء من نورمال اسيرالز. ده شفنا كل الكلام ده كله، شفنا التمبرال فوس. لكن هنا لما اكسر او اشيل الزيجوماتيك ارش، ادي شلت الزيجوماتيك ارش، بقى عندي ده اللي هو بيسميه الانفرا تمبرال فوس. الانفرا تمبرال فوس اللي الفوس اللي تحت التمبرال فوس، عشان كده بيسموها انفرال تمبرال فوس. وبعدين بيهايند الماستويد بروسيس، ادي انفرا تمبرال فوس. يبقى هنا بيهايند المجزله، ادي المجزله هي خلف المجزله، وتحت التمبرال فوسا. ودي العظم اللي مكون الانفرا تمبرال فوسا، ده الجريتر وينج اوف سفينويد، ده مكون التمبر. اما ينزل على الانفرا تمبرال، ده انفرا تمبرال سيرفيس اوف ذا جريتر وينج اوف ذا سفينويد. وفي حز كده اسمه انفرا تمبرال كريست، يبقى انفرا تمبرال سيرفيس اوف ذا جريتر وينج اوف سفينويد وانفرا تمبرال كريست. ده اسمه هنا، رجعنا هنا نزلنا في الحته دي بعد الانفرا تمبرال سيرفيس اوف ذا جريتر وينج اوف سفينويد، رجعنا للجزء ده اسمه ترجويد بروسيس. الترجويد بروسيس ليه بليت اللي هي اللاترال، دي اسمها لاترال ترجويد بليت، ومن الداخل مش باينه من هنا اسمها ميديال ترجويد بليت. يبقى ده لاترال ترجويد بليت، وده infra temporal surface of the greater wing of the sphenoid،
ودي اللي بنسميها المجزلة. المجزلة هنا بينها وبين الترجويد بروسيس في هنا فيشر اهو اسمه ترجو ماكسيلاري فيشر. ده هنا ترجو ماكسيلاري فيشر. وبعدين الترجو ماكسيلاري فيشر بيوصلك على فصة هنا اسمها ترجو بلاتين فصة. يبقى ده انفرا تمبرال فصة، دي تمبرال فصة، ده انفرا تمبرال فصة، ده ترجو ماكسيلاري فيشر، وده ترجو بلاتين فصة. بيسألك على طول ايه الكونتنت بتاع الترجو بلاتين فصة، هتقول له اول حاجة ماكسيلاري نيرف وماكسيلاري ارتري والجانجليا اسمها ترجو بلاتين ايه جانجل. اما خلص ده الزيجوماتيك ارش، ده tympanic part of the temporal bone، وده الاكسترنال اوديتوري ايه ميتس، وده البروسيس ده اللي بيسموه الستايلويد ايه بروسيس، وورا ده البروسيس تاني اللي اسمه ماستويد ايه بروسيس.